ملابس كلش حلو. حبيبي. ايش قد يصير حساب غلاي؟ ايش خذت وش خذيت؟ هذه قطعتين. بدي وبجامه؟ بدي وبجامه. اي حبيبي، يصير حسابك 55. يلا خليها. فدوة. والله. ما تقصر. حبيبي. شكرا. بخير وتدلل يا عمري. حبيبي. عيوني. يجي استاذي، تعبت، اريد اروح اتغدى. الله يساعدك، بعد قلب استاذي، بعد عمري. بعت اليوم؟ والله بعد قطعتين هذني هنا بالكاشير. ذني استاذي، ايش قد ذني؟ استاذ، انا بايع ب 55، ذني بس 35، خرب ان نسيت احسبهين. هم رجعنا لسالفة الثقة، يوميا تاخذ فلوس وتذبهن قبل بالدخل، شلون هاي؟ غير تحسبين، تتأكد من عدهين. يعني انا ايش مدري، نقول الزبون هذا يجينا دائما ثقة، شلت حطيتهن بالدخل. انت شلعت قلبي، وش كم مرة قلت لك الثقة الزايدة بطلها. استاذي والحسين بعد ما اعيدها، هاي اخر مرة. هالدور اي واحد يطب لي زبون يشتري من عندي احسب الفلوس، يلا حطن بالكاشير.